السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا لاباس وفي احسن الاحوال. الصوت ديال الطائرة تيزوز من فوق من السما، داكشي كيتسمع هذا الصوت. المهم اليوم جيت نشارك معكم شنو عندنا هنا في جريدة هنايا، سميتو شنو تيقولوا له، الخضر ديال الشتاء. كما كنت شاركت معكم من قبل، في الصيف كنا دايرين خضر خاصة بالصيف، مطيشه والى اخره، راكم شفتوا الفيديوهات. دابا هاد النهار جيت نشارك معكم الخضر ديال الشتاء. راه باقي بحال غادي طيح الشتاء. شوفوا الجو كيفاش، يمكن غطيح عندنا الشتاء اليوم في العروبية. ها نتوما السما راه مغيمه، باين الشتاء. ملي كتكون السما مغيمه بحال هكا، عفوا، كيكون غتكون ان شاء الله شتيوه. ها نتوما عاوتاني شتيوه جاية ما شاء الله. شوفوا الغيوم. المهم نبدا معاكم من هنايا. كيف ما كتشوفوا هادي سميتها جلبانه، هي باقا ما دارتش الحبيبات وهذا، ولكن غير غادي نشارك معاكم. كيف ما كتشوفوا هذه جلبانه. نمشي نشارك معاكم عاوتاني هنايا القزبر. هذا القزبر كاينش معدنوس، هذا غير القزبر بوحديتو. معدنوس كنا زرعناه ليه في الجنب بصح ما ناض صافي، ولات ام مسعوده زرعات هنايا زرعات جلبانه عاوتاني. كيف ما كتشوفوا جلبانه عاود زرعاتها. بغيت نوريكم واحد البروكولي بصح واقي ما عرفتش واش هذا تضرب بالشمس ولا هكا، ولا ما عرفتش واش هو ملي تيبدا يكبر تيولي فيه هذا اللون هكا. شفتوه في الوريقات ديالو الفوق كاين بحال الموف، ما عرفتش واش بالبرد تضرب ولا بالشمس ولا ما عرفتش كيفاش تضرب. وهنايا الكرافس المساند الرسمي اللي غيكون معنا ان شاء الله في رمضان، اللي يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. ها هو شوفوا تبارك الله كي تيبان واعر. هادو صراحة كانوا عندنا من الصيف. هاد الفلفله حارة كيف ما كتشوفوا، هاد الفلفله حارة كتشوي، ها هي. وهادي الدنجال اللي كان عندنا في الصيف، هادو كانوا غير معاهم تيبقاو كل عام تيبقاو. دابا مع كان البرد كنا غطيناهم بالميكا، مع ما كيبغوش الجريحه بزاف، ملي كتكون جريحه بزاف الورقة تتكرم يعني بداك البرد. ها نتوما نوريكم، شوفوا الدنجاله كي ولات بالبرد. هادو راه بالبرد دايرين هكا، ملي كيكون الصيف مع الدنجال تيبغي الشمس ياكو، هو يعني كيبغي يكون في الشمس. وحتى الا كان فصل الشتاء تنديروا له الميكا. دابا الا حيدناها له كما كتشوفوا هذا السلق، ها هو كيف ما كتشوفوا يلا جاي، راه هو صغيور هذا السلق، غير كينوض مع الخبيزه. هاد سميتو كان déjà تحرق مع كما قلت لكم بالبرد بزاف، كان عندنا البرد بزاف في ديك الشهر الواحد في الاول، ما كانتش الشتا ولكن كان غير البرد بزاف بزاف بزاف. البرد تيحرق هكا الاوراق ديال اي حاجة، اي خضرة تيحرق لها الاوراق ديالها. هذا كان واعر في المنظر ديالو، الا شفتو كنت مصوره معكم في الفيديوهات من قبل. هذه فلفله حلوة. علاش درنا لهم هاد العويدات؟ كانت ام مسعوده دايرة لهم الميكا، مدور عليهم الميكا باش الميكا ما تطيحش عليهم وتلصق ويخمجوا ويموتوا، ولكن دابا حيدات لهم الميكا، ما عرفتش علاش حيداتها، يمكن قالت الشتا زعما ما غيبقاش داك البرد القاصح، كاينه غير الشتا. هنايا الخرشف ها هو، هذا كان يعني كيكون في كل وقت عندنا الصراحة، غير هو الوقت ديالو هو البرد، يعني ملي تيكون كيسخن الحال كنوليو نخليوه من غير الزريعه. باش نوري لكم هنايا الثوم، هذه الثوم، هذه شجرة ديال الثوم، ها نتوما الخطوطه هما هادو، ها خط خط، وهذه لا، هذه البصله ماشي الثومه. ها هي كيما لكم الوريقات ديالها، ها هي عاوتاني هذه بصله، ها هي بصله هذه. البصله هذه ماشي توم، التوم هي هذه. كيتشابهوا صراحة في الشكل ديالهم، ولكن لا، هذه راها توم وهذه بصله. الصراحة باينة غتصب الشتيمة ما شاء الله. وهذا الفول، شو الفول، وهذا هو تبارك الله حتى يكبر ونشاركو معاكم. دابا كنشارك معاكم غير باش تعرفوا اشنو القدر اللي كاين. بصح ملي يكبر غادي نشاركو معاكم ان شاء الله، ملي غادي يدير الثمار ديالو ملي نجنيوه اكيد دائما نوريكم كلشي. شتي بدات كتقطر، بداو كيطيحوا عليا نقيطات ديال الشتا. شوفوا ها نتوما، وقيلا غادي هذا الفيديو غنصوروا لكم والشتا كتصب عليا. شوفوا كتسمعوا واقيلا الشتا كطيح بشوية، كتنقط ماشي كطيح عاوتاني بزاف. الكرافس عاوتاني قلنا، عاوتاني هنايا نيت الجلبانه هي اللي فيها هاد العريشات كيف ما كتشوفوا. والفول عاوتاني اللي هي مع شاط وما بقاش المهم تعود المساحة وزرعاتو عاوتاني هنا. راه هو شفتو من اللي هي الفول ومن هنا الجلبانه. شو انا نقول لكم علاش قلت لكم كنا كنغطيو الدنجال. ها انتم هذه ما غطيناهاش، شوفوا كي دارت دبلات بديك كمية البرودة اللي كانت. يعني هو ما كيبغيش البرد، كيبغي الشمس، ولا حتى في البرد ديروا الميكا باش تلقى له داك البرد اللي تيكون. ها انتم الدنجاله كي ولات ماتت، كتشوفوا ماتت الدنجاله من الفوق، من التحت باقا خضرة ما شاء الله. الشتا بدات كتصب، غادي نصور نكمل التصوير في الشتا. هذه بطاطا، هذه كانت déjà كانت والله حتى شتي بدات كتصب ما شاء الله. غادي نكمل التصوير. نتوما شتيوها ما شاء الله، بديت التصوير شتي بدات كطيح. هذه شجرة الليمون، الصراحة ما عرفتش شنو نديروا لها باش مع سماله واخا بانت ليا الوريقات ديالها غير بداو يصفاروا ويكرموا، ما عرفتش علاش الصراحة. ثلاثة ما صدقوش لينا، ثلاثة الليمونات جبنا ما عرفناش كيفاش كيديروا لهم، واش يديروا لهم شي مادة معينة ولا صراحة اللي تيعرف شي حاجة يقولها ليا في الكومونتيرات، لانه حنا ما عرفناش الصراحة. بثلاثة فيهم نفس الحالة، كيصفروا ليهم الوريقات من بعد تيكرموا، بعد مرة تيطيحوا. ها انتم هذه بعدا راه باقيين فيها شوية الوريقات غادي يصفاروا. راه الاخرى ها هي نكبر لكم شوفوا، هذه بقى فيها العرش، راه وحده اللي هي عاوتاني بقى فيها غير العرش. ما عرفناش الصراحة شنو خصنا نديروا لهم. الاخرى شفات ما شاء الله، الشتا جاية تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. نسيت ما قلت لكم واحد الحاجة ما وريتها لكمش، الله يثبتنا على الشهادة. بصح ما عرفتش واش تعرفوها دابا ولا لا، غادي نوريها لكم. ها هي شفتوها، نكبر لكم شوفوا هادي عرفتوا شنو هادي؟ الباربه. ها هي فينا هي، صراحة ما تعرفش علاش جات معطلة، هي اخر وحده زرعنا، يعني زرعنا بكم نص الوقت وكان هي اخر وحده جات. ها نتوما كيف ما كتشوفوا صغيرة كتبانش مزيان حتى كبرت لكم الصورة. هذه جلبانه عاوتاني كاينه هنا، جلبانه عاوتاني كاينه هنا. وهذه نيت هاد الحواض هنايا كانت فيهم الباربه، بصح جاية صغيرة. باقا جاية ولكن صغيور. ها نتوما شتيو ما شاء الله ديال الاجواء عندنا. ها نتوما مازال ملي غيكبر هذا الشيء وغيكبر بزاف، غيولي الخضوره، غيولي داكشي منظر، غيولي هو دابا منظر زوين، ولكن ملي غادي يكبر وغادي تولي داكشي الدنيا كلها خضرة، ما غيبقاش يبان لك هاد المساحة ديال الارض، غيولي كلشي خضر كيف ما كان معنا في الصيف. غيولي منظر زوين، ولي واعر. وغادي نوريكم ان شاء الله دائما اي جديد درناه في الجرده، اي حاجة زرعناها جديدة غادي نشاركها معكم. كنتمنى تشاهدوا لي هذا الفيديو وتخليوا لي كومونتيرات ولايكات زوينين ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف على حسن الوفاء ديالكم والمشاهدة ديالكم الفيديوهات ديالي كاملين. وشكرا لكم بزاف بزاف. وكنتمنى الناس اللي تيشوفوا القناة اول مرة يديروا subscribe، وما تنسونيش من les likes ديالكم والكومونتيرات اكيد زوينين الغزالين بحالكم.